Hello، شنو احوالكم؟ ما طليتش عليكم نهار كامل حاسين. اليوم bien sûr قبل شغل الفترة معناها باش يكون هكا، معناها الحس تسمعوا فيه هذايا اش بلي on en parle. البارح خلينا نحكي لكم البارح شنو صار. البارح شنو صار في باغيستاس؟ البارح كنا قاعدين في باغيستاس البرا، وفما برشا صغار قاعدين يدوروا هكايا، des jeunes معناها مش صغار صغار، على موتور ودار شنو، وفما منهم صغار هكايا genre كل مرة يطيشوا فوشيكا، كل مرة فوشيكا، mais فوشيك مش كلي نتاعنا احنا صغار، معناها كل كعبة فوشيكا هكا، لا لا، قنبلة هكا، مش فوشيكا، قنبله. كل مرة احنا قاعدين في القهوة نتهزوا ونتحطوا الناس الكل خاطر يطرشقوا في الفوشيك. وين ال rond-point؟ je pense تعرفوا باغيستاس تاع المرسى وين حاسيلو، في ال rond-point تاع كايو، هما غاديكا قاعدين يطرشقوا. تصوروا احنا في وسط القهوة نتفجعوا، مش normal الناس الكل. Bref، بعد à un moment donné احنا قاعدين لبرا، رافيهم داخلين خارجين داخلين خارجين وهكا يغزروا. وانا كي قلت لكم حسيتو باش يعمل حاجه، مانيش غلطه، خاطر effectivement من بعدها خرجوا زوز وعملوا هكايا، طلع ورا صاحبه في الموتور ولا في البسكليت ولا ما نعرفش، يعمل هكا يشعل فوشيكا، وشنو يعمل لها؟ يطيشها في وسط القهوة بين العباد. تصوروا نتوما معناها، وباغيستاس معناها العباد الكل بحذا بعضها، فهمت؟ Donc طيش في وسط العباد الفوشيكا، وقويه راهو، تسمعوا فوشيكا راهو vraiment قوية بالحق تفجع. يا اخي انا directement صحت خاطر ريتو معناها مش فايق العباد، واصلا في بالي باش نقوم باش نشوتها لبرا معناها من القهوة الفوشيكا، mais ça y est، c'était trop tard معناها. Donc عملت هكايا باك، تسمع كان في الانفجار حاسيلو. لا لا، c'est pas normal فوشيك، بالرسمي c'est pas normal. شنو وما همش صغار، ما همش صغار، ما همش صغار، c'est pas des enfants. احنا الفوشيك نعملو كي كنا صغار، ما همش صغار عزلك، بالرسمي ما همش صغار. وبالحق لا قدر الله مراة حبلة، عبد عنده السكر، ما نعرفش، عبد تفجع بالحق ما تعرفش عليها، معناها تطيش في قهوة كيكا.